السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بكم في فيديو جديد إن شاء الله من سلسلة تعلم اللغة الإسبانية. كنتمنى ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك واللايك. إذا اليوم عندنا واحد دوس بيربوس، جوج ديال الأفعال مهمين في اللغة الإسبانية كيتستعملوا، اللي هما استاروسير. استاروسير يعني كما تنقولوا في اللغة الفرنسية اتخ افواغ. هاد جوج ديال الافعال يعني ضروريين في الاستعمال ديالهم، وفي الحديث يعني ضروري خصك تكون عارفهم. وفي هاد الحلقه ان شاء الله نشوفوهم غير في البريزون باش ما نعطيكمش بزاف ديال الحوايج وتوخو باش تمشيو ضربه. يعني دابا في هاد الفيديوهات نحاول نعطيكم بعدا باش تيبانيو باش تعرفوا الاساسيات ولا باز، ومن بعد ان شاء الله غنطرقوا لكل حاجه بوحدها. اولا يعني في هاد قبل ما نطرق الفيربوس استاروسير غنوريكم بلي راه هاد كما كتشوفوا هنا هاد يو اللي كتشوفوا هنا يو تو ال نوسوتروس ايوس هما داك جو تي il فهمتي. يو يعني انا، تو يعني طوا انت، ال هو، نوسوتروس حنا، فوسوتروس هما، وسوتروس زعما نتوما، فوسوتروس هما نتوما، ايوس هما ذكور، اياس هما اناث، هن اناث. مهم على ما عنديش شي درايه كبيره باللغه العربيه باش نبقى نشرح لكم يعني بتدقيق. المهم الفرق ما بين الفيربو استار والفيربو سير. الفيربو استار يعني كيتستعمل في واحد الحالات، مثلا غادي نقول لك مثلا يو استوي، مثلا استوي ان لا كافيتيريا، انا راني في الكافي، يو استوي ان لا كافيتيريا يعني انا دابا في الكافيتيريا، من بعد نقدر نمشي ما نبقاش في الكافيتيريا، يعني ماشي غادي نبقى ديما جالس في الكافيتيريا فهمتي. يعني الفيربو استار تستعمل فقط في واحد الظروف يعني اللي تتكون يعني غادي تزول، ما تبقاش دائمه فهمتوا. مثلا تو استاس مثلا ان السيني، انت راك في السينما، يعني ما راك دابا في السينما، ما غاديش تبقى حياتك كلها في السينما، يعني دابا راك في السينما شويه غادي تمشي بحالك. المهم باش نوضح لكم ويكون عندكم فكره واضحه، نعطيكم هنايا اون جينيرال زعما هاد الفيربو استار كله اكزامبلو. يعني نقولوا مثلا نعطيكم غير ليكزامبل ديالو، يو استوي ان السيني، يعني انا دابا راني في السينما، يعني ما هنا غادي تفهموها تلقائيا، يعني دابا راني في السينما، من بعد راه غادي نمشي بطبيعه الحال. المهم هذا هو يو استوي، تو استا، سير استا، نوسوتروس استاموس، فوسوتروس estáis، ellos ellas están. طبعا هذا يعني سهل، يعني خصكم تحفظوه كما هو وتستعملوه. يعني مثلا تهضر على صاحبك كتقولو تو استاس، الا بغيتي تهضر بلا كورتيسيه يعني بالاحترام وتعطي الاخر لا بيرسونا، للشخص الاخر تعطيه واحد الفالور يعني واحد القيمه، تقولو ال، تقولو مثلا ال استا. يعني في اسبانيا هذه واحد النقطه مهمه جبتها في اسبانيا، ما تنقولوش باش تعطي واحد الشخص قيمه ما تقولوش جو بحال الفرنسيه، انما كتقولوا ال فهمتوا. ديما كتستعمل داك لا تيرسيرا بيرسونا دي سينغولار سيمبري، ديما تخوازيام بيرسون دي سينغولي، يعني داك ال هادي ال استا فهمتي. واضح يعني تنظن انه الفيربو استار واضح. بالنسبه للفيربو سير، الفيربو سير تستعمل يعني الكونترير ديال الفيربو استار. مثلا نقول يو سوي ماروكي، انا مغربي، يعني ديما مغربي، ماشي اليوم انا مغربي غدا نكون هندي ولا بعدا نكون مشي دوله واحده اخرى فهمتوا. يعني هاد الفيربو استار، الفيربو سير بيردون تستعمل ديما، يعني شي واحد الحاله اللي كتبقى ديما. مثلا يو سوي ماروكي، تو ارس مثلا، تو ارس دي افريكا، يعني انت راك من افريقيا، ما يمكنش شي نهار غادي تقول لي انا اسيوي ولا فهمتوا. هادو هو الفيربو استاروسير. انا نعطيكم خيط هنا باش تبقاو عاقلين عليه. بطبيعة الحال هادشي خصكم تنوطيوه عندكم باش تكونوا عارفين، حيت ميمكنش تبقاو عاقلين الفيديو. هاد الاخمبلار راه تنطبق على الفيربو استار كله، كما الاخمبلو اللي عطيتكم في الاول تنطبق على الفيربو استار كله. اخمبلو هنا نعطيوهم
yo soy ماروكي، ولا تفهموا ديريكتومون ما تشوفوا هادشي هذا. اذا هذه الحلقه هذا النهار ديال الفيرب يستار والسير، هادو هما لي فيرب الضروريين بعد الاوليين زعما اللي كيتستعملوا، اللي خصكم تعرفوهم يعني دي انتيمان قبل كل شيء، باش بيسار هاد باش تبداو هاد البروسيسو ديال ابرينتيساج ديال الاسبانيول، باش تبداو هاد زعما هاد الدوره باش تفهموا وتستوعبوا اللغه الاسبانيه. كنتمنى انهم هاد لي فيرب هما حداكم، توقفوا الفيديو تكتبوهم عندكم، تعطيو دي زيكزومبل، تحاولوا تحفظوهم كما هما، باش ان شاء الله من بعد غادي نحاولوا نتعمقوا اكثر فاكثر. وكما قلت لكم هاد الدوره التكوينيه يكون فيها واحد نقول 15 فيديو، هذا هو البروجيكتو ديال هاد الدوره التكوينيه، يكون فيها 15 فيديو كنعطيكم فيهم باش تيبانيو. ديسبويس من بعد ديسبويس عقلوا الكلمات اللي كنبقى نقولهم ديما يتنوطاو باش تزيدوا الفوكابولاريو ديالكم، الفوكابولار. ديسبويس غادي نبقى نعطيكم يعني vamos a profundizar más، غادي نتعمقوا اكثر. اذا نتمنى تدعمونا باشتراك واللايك، ما تنساوش اللايك. مي غوستا طبيعة الحال بالاسبانيول مي غوستا. تنتمنى انه يكون الفيديو عجبكم وما نطولش عليكم. شكرا بزاف واشتركوا في القناه، والى اللقاء.